السي عبد الفتاح قبيطاري رئيس فريق الكوكب او رئيس نادي كوكب مراكش الجيمباز. مرحبا بك معنا في مراكش الرياضيه. تنصركم معنا في هذه الاداره اللي في حله جديده، قاعه جديده ديال الجيمباز. اولا تنشكركم على هذه الزياره ومرحبا بكم ومرحبا بمراكش الرياضيه في هذا الصرح اللي هو صرح جديد اللي هي قاعه ديال الجيمباز الاولى بجهه مراكش، وايضا هي مركز جهوي لرياضه الجيمباز. كيف تعرف الجميع بان منذ تولي عبد ربي لرئاسه الجامعه الملكيه المغربيه وكرئيس لنادي الكوكب الرياضي المراكشي، وحنا تنعملوا جاهدين من اجل جوج الحوايج: اولا التكوين المستمر للمدربين والحكام والتقنيين، وايضا البنيه التحتيه. فالحمد لله بفضل هذه الاستراتيجيه وبفضل الدعم ديال الوزاره الوصيه وزاره الشباب والرياضه والمجالس المنتخبه بكل الجهات اللي مشينا لها لقينا واحد الترحاب كبير، فخرجت لوجود قاعه رياضيه بمواصفات دوليه في مدينه مكناس، ايضا قاعه رياضيه بمواصفات دوليه الحمد لله كاينه في مدينه مراكش لغايه الشن في القريب العاجل بالمحاميد، وايضا تنضاف لكل هذا الرياضه بعد القاعه الجامعيه التي تم تجهيزها بالجهازات ذات مواصفات دوليه الحمد لله. تاتي ايضا اول مركز جهوي على الصعيد الوطني وهو مركز نادي الكوكب الرياضي المراكشي اللي تواجد بقاع المخطط. فهذه القاعه هي كانت قاعه تتمارس فيها الرشاقه البدنيه او ما يسمى بالايروبيك، لكن الحمد لله بفضل المجهودات ديال المكتب المديري ايضا تم في اطار الشراكه مع المكتب المديري مع الجامعه الملكيه المغربيه ونادي الكوكب الرياضي المراكشي فرع الجيمباز، تم توسيع هذه القاعه والترميم ديالها والصيانه ديالها وتجهيزها بمعدات جد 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 حسنه. فالحمد لله صبحنا الان تنتوفر لكن تنتوفر مدينه مراكش يجب ان تفتخر بكونها تتوفر على قاعه مثل هذه القاعه لرياضه الجيمباز. الحمد لله تيمارسوا فيها جميع الفئات ومفتوحه جميع الفئات اللي تتبريباري، ايضا مفتوحه حتى في وجه الانديه او منتخبات الانديه المنضويه تحت لواء الجامعه الملكيه المغربيه للجيمباز. السي عبد الفتاح قبيطاري تحدثتي على الفئات العمريه. انا تنشوف الفئات العمريه تحدثنا على ابتداء من السن ديالهم اللي تيبداو حتى من السن الصغيره حتى السن الكبير. هو اللي تيلاحظ معنا دروكا اللي كاين الاستراتيجيه اللي كاين هو ان السن كاين عندنا من 3 سنين 4 سنين كاين ما يسمى بالبيبي جيم، اي الاطفال اللي باقيين في لا ديكوفيرت تكتشفوا المكان تكتشفوا الحركات تكتشفوا التنسيق. كاين عندنا ايضا من السن كاين من 4 سنين حتى ل 16 عام. كاين الفئه الاولى كاين فئه الكتاكيت تاع 9 سنين 10 سنين، كاين فئه البراعيم، كاين فئه الشابات، كاين فئه العمريه، كاين فئات مختلفه تقريبا حتى ل 16 18 سنه يمكن لهم يمارسوا رياضه الجيمباز. ايضا هناك فئات، هناك رياضه الكم ورياضه الكيف، اي كاين لاماس وكاين ليليت. كاين ليليت هما الذين يمثلون النادي في جميع التظاهرات سواء الجهويه او الوطنيه، وايضا هناك اعضاء الحمد لله بالفريق الوطني. واللي يمكن نقول على فريق نادي الكوكب الرياضي المراكشي للجيمباز انه رفع واحد التحدي خصوصا بعد فوزه بكاس العرش للشابات لاول مره من بعد 35 سنه من الاحتكار ديالهم في مدينه الدار البيضاء واليوسفيه ونادي الجيش الملكي ايضا. فالحمد لله هذه السنه اول مره تخرج من ذاك الروتينات يفوز بها فريق الكوكب الرياضي المراكشي في الاناث، وفي الذكور يفوز ايضا لاول مره فريق المغرب الرباطي. بالنسبه تحدثتي لي على التتويج على الفئات العمريه، تنشوفوا حتى بالنسبه عندكم على المدربين ولو زرنا في القاعه ديال محمد البقال وهنا في القاعه الجديده هنا ديال بن شقرون تنشوفوا انه كنقولوا لا تبارك الله كاينين مدربين ومدربات للفئات العمريه. هو كيف حصل، هو كيف قلت في البرنامج ديالي بعد الرئاسه ديال الجامعه انا ساعتمد على التكوين، وفي الحمد لله كونا. فايضا كاين الحكام اللي هما كاين مدينه الدار البيضاء، كاين في الرباط، كاين في مكناس، كاين في تطوان، كاين في وجده. ولكن الان الحمد لله اصبحنا نتوفر على حكام دوليين، فنادي الكوكب يتوفر على الحكم الوحيد على الصعيد الافريقي اللي هو انتر كونتينونتال اللي هو المهدي الزهري اللي هو ينتمي الى نادي الكوكب الرياضي المراكشي. ايضا عندنا حكم دولي، عندنا مدرب دولي درجه ثانيه اللي هو العلوي جمالي فيما يخص الترامبولين. عندنا ايضا حكمه دوليه الله جات من الرباط اللي هي سنه الخديري اللي هي كانت في مدينه اليوسفيه استاذه ديال التربيه البدنيه اللي حرزت على الدرجه الرابعه. عندنا ايضا حكم من نادي الكوكب الرياضي المراكشي هو ياسين خيري اللي هو مدرب الدرجه الاولى وغادي
غادي يمشي لمصر من ان شاء الله في شهر 12 من 1 حتى 8 الحضور التدريب اللي تنظموا الجامعه الملكيه الجامعه الدوليه. ايضا عندنا الهبال عبد المولى اللي هو تخصص اناث اللي هو غادي يمشي حتى هو لمصر، غادي يحضر لها التدريب من 1 ل 8 كممثل للمغرب اللي هو تحت الرعايه تاع الجامعه الدوليه. فالحمد لله لحد الان الكوكب الرياضي عندها تقريبا 12 مدرب بالاضافه الى 2 كاتبات بالاضافه الى منظفات ديال القاعه، يعني واحد الطاقم اللي هو طاقم كبير اللي هو تيبغي واحد التكلفه ماليه اللي هي كبيره. اللي في هذه المناسبه هذه اولا تنشكر في الدعم المادي اللي كاين عندنا، تنشكر اولا المكتب المديري على الدعم ديالو للنادي، ايضا اشكر المجلس الجماعي لمدينه مراكش على الشراكه اللي دارها مع نادي الكوكب الرياضي المراكشي، واللي ايضا فيها دعم مادي النادي الكوكب الرياضي الجيمباز دعم متميز. ايضا توفير بعض الامكانيات من طرف الاجهزه من طرف الجامعه الملكيه المغربيه. يعني الحمد لله فالكوكب الرياضي في ظرف هذه السنه حتى المرتبه الاولى وطنيا من ناحيه المشاركه، بحيث ان الكوكب المراكشي شارك في جميع التظاهرات المنظمه سواء التداريب او التكوينات في مجال التحكيم او مجال التدريب. ايضا البطوله الجهويه، ايضا جميع الملتقيات شاركت فيهم الكوكب الرياضي المراكشي الحمد لله. ايضا الكوكب الرياضي المراكشي قام بالدعم للانديه المنضويه تحت لواء العصبه ديال مراكش بتوفير النقل للمشاركه في التدريبات اللي كانت في مكناس وكانت في الدار البيضاء. فالحمد لله دروكا وصلنا لواحد المستوى اللي ما يمكنناش نرجعوا للخلف، المستوى اللي ولينا تنضاهيو فيه الناس اللي عندهم واحد التاريخ في الجيمناستيك، اللي عندهم واحد التاريخ ديال 30 سنه 35 سنه. نعطيك مثال بحال اليوسفيه، بحال الجمعيه البيضاويه، وبحال الجيش الملكي، وبحال عده انديه اللي اصبحت دروكا من بين الانديه الثلاث الاقوياء على الصعيد الوطني هو نادي الكوكب الرياضي المراكشي. باش نختموا السؤال ديالك، السؤال معك السي عبد الصادق، هو بالنسبه شحال تقريبا عندكم من لاعب او لاعبه عندكم في المجموع هنا بالنسبه هو من ناحيه ليليت اللي هما تيمارسوا عندنا في النادي، اللي هو البعض منهم تيمارس بالمجان. عندنا تقريبا جميع الفئات اللي هي جميع الكتاكيت والبراعم والبري جونيور والجونيور والسنيور، يعني الا درتي في كل واحد 6 توصل تقريبا واحد 50 اللي كاينه عندنا في ليليت بالنسبه للذكور والاناث. فيما يخص لاماس اللي هي الكم، فتلعبوا تقريبا بين ديك 120 نتاع الكم. كان بامكاننا ان نوصلوا حتى ل 200 250، ولكن حنا تنقلبوا على النوعيه، تنقلبوا على بحيث دروكا بعد السويع وقفنا فيهم التسجيلات لان ما يمكنش الاستاذ اللي عندنا طاقم تاع اساتذه التربيه البدنيه اللي قاريين الرياضه وقاريين طرق التدريب نتاع التدريب، ما يمكنش تفوت ليه 10 حتى 15 العنصر باش يمكن يعطي واحد المردود ديال مردوديه كبيره. المساله الثانيه فيما يكون اللي ثارت جدل كبير في الساحه الوطنيه والساحه الاعلاميه هو التحاق اولا مدربات الفريق الوطني اللي هي سناء بالبنا اللي هي 19 عام كانت في نادي اولمبيك اليوسفيه، فالان هي بين احضان نادي الكوكب الرياضي المراكشي. وبهذه المناسبه جميع فعاليات وجميع المتدخلين بما فيهم المكتب المديري وبما فيهم اعضاء المكتب المديري كلهم على راسهم السيد الرئيس رحبوا بتواجد هذه المدربه المقتدره، وتنتمنوا ان الكوكب الرياضي المراكشي يوفر لها جميع الامكانيات باش تعطي جميع الجهد ديالها ونكونوا جميع في المستوى ان شاء الله. المدربه الوطنيه سناء بالبنا، مرحبا بك في نادي الكوكب المراكشي في مدينه مراكش في هذه القاعه الجديده اللي تتحمل اسم نادي الكوكب المراكشي للجيمباز. بالنسبه للاستاذه سناء، فنتحدثوا كيفاش لقيتي الاجواء هنا داخل الكوكب المراكشي؟ بالنسبه للالتحاق ديالي لهذا النادي الكوكب المراكشي لاحظت بانه اول حاجه كاين واحد الانضباط لا من طرف الناس المسؤولين ولا المدربين ولا اللاعبين، وكندخل فاتها في اطار الاباء انهم على يعني واحد الرغبه انهم يتواصلوا مع هذه الرياضه يوميا، وكنلاحظ بان لي جيمناست المستوى ديالهم ان شاء الله غادي يتحسن من القدام لدرجه ان كاين واحد الرغبه واحد الطموح لانهم يكونوا من واحد الفئه اللي كتشرف الرايه الوطنيه ان شاء الله. بالنسبه للاستاذه سناء، حنا تنعرفوا بالنسبه للموسم الماضي كان الكوكب المراكشي بطل ديال كاس العرش،
كيفاش غادي يكون الطموح، كيفاش غادي تحاولوا انه تحافظوا او تعاودوا توجوا باللقب؟ على حسب التحاقنا بهذه القاعه الجديده ان شاء الله غيكون ماشي غير كفريق فئه الكبار هو اللي غياخذ ان شاء الله المرتبه الاولى، كنحلموا بانها تكون حتى المره الجايه في نفوزوا بكاس العرش، مي كنحاولوا حتى الفئات الصغرى ان شاء الله تكون من المراتب الاولى اللي كتشرف البطولات الوطنيه، وعلاش لا نمشيو حتى في الدوري الدولي، وهذا الشيء كيشرف الرايه الوطنيه والكوكب المراكشي كنادي. وكنوجه واحد التحيه خاصه لسعاده الرئيس اللي هو رئيس نادي الكوكب المراكشي ورئيس الجامعه الملكيه المغربيه للجمباز على هذه المجهودات الجباره اللي قام فيها في مده 8 شهور بالتحاق بزاف المراكز اللي كونها عامه في المغرب، سونتر مكناس، سونتر جهه الجنوب هو الكوكب المراكشي، وسونتر الوسط اللي هو لا كازابلانكاز، وان شاء الله عنده هدف انه يكون سونتر في جهه الشمال، وهذا شرف لينا كبير حيت هذا الشيء ما كناش كنعيشوه مده انا 20 عام، ما عمرني شفت هذه الاجواء اللي في هذه الرياضه زاد القدام حتى توجد معنا سعاده الرئيس السي البيطري عبد السلام.